بعد منتصف ليل الأربعاء 13 شباط 1980 وبعد اندلاع المعارك بيوم واحد في إنيت، وصل إليها سيراً على الأقدام مجموعة تضم 25 عنصراً من وحدات الدفاع أدونيس يقودها قائد الوحدات حنا عتيق. انقسمت المجموعة إلى قسمين. القسم الأول تمركز في المدرسة بقيادة نائب قائد الوحدات ريشار نجريان، وتمركز القسم الثاني في المنشرة بقيادة حنا عتيق. كانت هاتين النقطتين من أخطر المواقع، ويتوقف صمود قناط على صمود مقاتلي الوحدات فيهما، فسقوطهما يعني سقوط البلدة بأيدي الوحدات الخاصة السورية. الساعة 12 ليلا من ليل الخميس الجمعة، قال ريشار: هل تعلمون أن اليوم هو عيد ميلادي؟ أجابه متري سيمو: لا تهتم، سنقيم لك عيدا. وحمل علبة جبنة بيكون وقال له: نحن 8 وهيدي علبة 8 قطع جبنة، كل واحد منا بياكل قطعة ونعتبرها قالب جاتو ومنشاركك العيد. عند 5 فجرا عصف انفجار قذيفة T-62 سورية تبعد عن المدرسة نحو 70 مترا، وأحدث فجوة في حائط الحجر إلى جانب ريشار، فسقط أرضا وأصيب عبد الساتر الذي كان يبعد قليلا بشظايا الحجارة في وجهه وفقد القدرة على الرؤية. وبدأ هجوم سوري عنيف على جميع مواقع إنيت، وبدأ الالتحام مع الوحدات الخاصة السورية. طلب متري من شارل حبيقة وباقي الشباب تغطيته بالنار، وتقدم نحو ريشار وحركه فنزف دما من أذنيه وفمه، ثم أبلغ الحنون: حنون حنون، ريشار أصيب ووضعه صعب. ركض الحنون حنا عتيق من موقعه في المنشرة باتجاه المدرسة تحت الرصاص، فوجد متري يسحب ريشار الذي كان ينزف دما من أذنيه وفمه ويضعه وراء حائط بعيدا عن الرصاص المباشر. راح الحنون يتحسس مكان الإصابة، يهزه صارخا: ريشار ريشار، وضعا يديه على نبضه، على قلبه. لا حياة. أدرك عندها أنه استشهد وبكى وانهمرت دموعه. تمالك نفسه أمام الشباب وحمل جثة ريشار وسحبه إلى الوراء، وانطلق يقاتل بشراسة وغضب لم يتملكانه من قبل. كذلك فعل باقي المقاتلين من الوحدات، وكان عددهم 7 عناصر، وتمكنوا من صد الهجوم ببسالة نادرة في معركة ضارية استمرت 2 ساعات. تراجع بعدها السوريون تاركين عددا كبيرا من القتلى والكثير من عتادهم، فيما تعرضت المجموعة المدافعة لإصابات عديدة، 2 منها كانتا حرجتان، وهما جابي عيد وعبد الساتر، اللذان يحتاجان إلى نقلهما للمعالجة في المستشفى، ولكن هذا الأمر كان متعذرا. بعد صد الهجوم الذي أدى إلى استشهاد ريشار، نزل حنا إلى ساحة إنيت منهكا، ثيابه ملونة بدماء ريشار وبالوحول والرماد القذائف. التقى فؤاد أبو ناظر ومعه إبراهيم الظاهر وأبو توني، أخبرهم بما جرى وباستشهاد ريشار وبكى من جديد. استشهد ريشار وكان قد طوى 21 عاما من عمره من دون زيادة يوم واحد. القصة مأخوذة بتصرف من كتاب معارك سورية في لبنان للكاتب كلوفيس شويفاتي، ونقلناها عن مجموعة الفيسبوك للمقاومة اللبنانية.